السلام عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه سهلة وسريعة صيفية بامتياز، وهاد المكونات على بالي راح نلقاوهم في كل دار. donc جبت كيما كنتو تشوفوا هنا الباذنجان تاعي، قطعتهم موارص شوية كبار، ملحتهم وقليتهم في الزيت كيما راكم تشوفوا. لما تقلاو مليح وخداو هذيك la couleur dorée، نحيتهم ودرتهم في الطبسي اللي كان فيه papier. موراها جبت حبيبه تاع بطاطا، ما جبت بزاف كيما كنتو تشوفوا، حبه كبيرة وزوج حبات صغار. donc قطعتهم تاني كاريات شوية صغار par rapport الباذنجان، parce que البطاطا تقعد الحجم تاعها يقعد هكاك، ماشي كيما الباذنجان اللي يولي شوية صغار. قطعتهم هكذا كيما راكم تشوفوا وقليتهم في زيت كانت سخونة bien sûr. قليتهم كي طابو درت الملح من الفوق، voilà. وهذا يقعد اختياري، اللي يحب يدير الملح من قبل يدير. وجبت تاني كيما كنتو تشوفوا ثلاثة حبات طرشي وحبه فلفل، تاني قليتهم مقلي في مقلي، ما تخافوش ما حاش يجي يقهام ولا. donc جبت 3 سنينات تاع الثوم سكرفجتهم، جبت تاني زوج حبيبات طماطيش قطعتهم en deux برك، ما قطعتهمش plus، قطعتهم برك على زوج. après واش ندير، جبت هذاك الثوم حطيته في مقلة اللي كان فيها شوية زيت، حطيت عليها دوك الحبيبات تاع الطماطيش، كل شوية حركوهم باش الثوم هذاك ما يتحرق، parce que على بالكم بلي الثوم كي يتحرق يمد هذيك المرورية. donc ما تخلوهش يتحرق، خلوه على نار تكون قليله بزاف مع التحريك المستمر، قعدوا غير تخلطوا في هذوك الطوماطيش باش ما يتحرقوش. voilà، خلوهم حتى يطلقوا الماء تاعهم bien، وهذيك القشرة تولي تتنحى وحدها. donc هذاك الفلفل تاني جبتو اللي كنت قليتو، نحيت له القشرة ديالو وقطعته هكذا موارص des carrés هكذا صغار كيما قطعت البطاطا وباذنجان. متنساوش تدعموني بال j'aime وال partage، راني في بداياتي، ماذا بيا كامل تدعموني باش يطلع هاد المحتوى. voilà، محتوى نقي، محتوى شباب، طبخ، وهاد هي الهواية ديالي انا اللي هي الطبخ. donc دعموني وديروا j'aime و partage، وما تنساوش تاني تخلوا لي commentaire شباب. هنا كملت قطعت، و même هذيك الحبيبة تاع الفلفل الحار قطعتها معاهم، ما جاش بزاف حار، شوية برك يبيكي برك، ماشي بزاف. donc اللي يحب الحار بزاف يكثر، واللي ما يحبش كامل الحار ما يديرش. وهنا موراها كنت نحيت الطوماطيش ديالي من المقله، نحيت المقله كامل من فوق النار، نحيت هذيك الطوماطيش والثوم هذيك خليتها تما، ما بدلتلهاش المقله. donc كيما راكم تشوفوا جيت قشرتها كامل، نحيت لها كامل القشور ديالها، وكي كملتهم كامل جيت قطعتهم كاريات صغار كيما قطعت كلش كيما راكم تشوفوا. هنا عاونت بالفرشيطه parce que الطماطيش كانت مازالها سخونة. وهنا كي كملت قطعت كلش، رجعت المقله ديالي فوق النار، حطيت عليها هذيك الطماطيش، زدت عليها الملح ودرت les épices، درت فلفل الكحل، راس الحانوت وعكري، زدت لهم مغرفه صغيرة تاع tomate concentrée وخلطهم كامل كيف كيف. البنات اللي راهم يتابعوني donc قولوا لي واش رايكم في هذا المحتوى، خلوا لي رايكم كامل في les commentaires. و قلت لكم راني عندي انستغرام، اللي يحب يجي يتابعني ولا يحب اي حاجة ولا يقدر يكونتاكتيني تما par message ونهضر معكم ونقصر معكم كامل. ما قلت لكم من الهواية ديالي الطبخ، على بها حليت هاد la chaîne يوتيوب وحليت انستغرام وكذا على جال هاد الحاجة. donc البنات اللي كيما انا نقول لكم تبعوا الشغف ديالكم وتبعوا واش يقول لكم قلبكم، واش يقول لكم راسكم، واش تحبوا. ومر ما تقلات هذيك الطوماطيش bien، زدت عليها الطرشي وزدت عليها الباذنجان وخلطهم كامل كيف كيف، غطيت عليهم تاني خليتهم يزيدوا يبقبقوا هكا كيما يقولوا كيف كيف. موراها حطيت عليها هذيك الحبيبات تاع بطاطا اللي كنت قليتهم، ما حطيتش كامل هذيك la quantité اللي قليتها، donc تحبوا تنقصوا نقصوا، حطيت غير شوية. ودرت زوج فتحات في المقله ديالي، حطيت فيهم زوج حبيبات بيض، هذا ما كان اختياري تقدروا ما ديروهمش، sinon اللي يحب يزيد فروماج اللي يحب يزيد كيما تحبوا. voilà، donc حطيتهم هكذا من الفوق، bien sûr نديروا لهم معدنوس، رشه معدنوس لازم تكون حاضره. غطيت عليهم وخليت هذاك البيض يطيب. voilà، انا ما نحبش بيض خضر، donc دائما البيض نطيبو bien. هاد الوصفة سهلة وجات بزاف بنينه، ننصحكم باش تجربوها surtout في الصيف، بزاف سهلة للناس اللي يحبوا يديروها هكا عفايس خفاف في الفطور ولا même العشاء. donc قدمتها انا هكذا مع كسره تاع شعير. اذا حبيتوا الوصفة خلوا لي رايكم في les commentaires، وما تنساوش تدعموني وديروا لي j'aime وال partage. Bye bye, à la prochaine.